الأدب الأصيل مفردته ما بتغلبنا، براها دينا تمرح فوق حدب غاربنا، إسفير التواصل نحن ما بيخربنا، والنمل بتم ربابة ما بيطربنا. مشاهد ومتابع عمراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب، رمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير، ينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. حلقة جديدة ومتجددة من أمراء البادية في حضرة ضيوف جديدين، حبابك الشاعر حمزة الشريف ود البلد، وحبابك عبد الله أحمد عبد الله العايدي ود البلد. حبابك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. تحياتي لك أستاذ محمد الطيب، الله يديك العافية، وكل المشاهدين الكرام لبرنامج أمراء البادية، ونقول لكل الشعب السوداني رمضان كريم، تصوموا وتفطروا على خير إن شاء الله. الله يديك العافية. حبابك أحمد عبد الله. حباب والله عبد الطيب، حباب حمزة، رمضان كريم عليكم وعلى المشاهد الكريم. علينا وعليه. تصوموا وتفطروا على خير، وكل عام والأمة الإسلامية بألف خير. بلدنا الكل يوم جاي بنوادر وشقي، ياتل فيه جاري وفي الوجع مو مبقي، بدل ما نبقى في نزاعات وحقك وحقي ما نأيد قرارا للحجج متلقي. قال أنا سوداني بين نغم المحنة بشاشة. كويس. وأنا سوداني بدل المكرمات ببشاشة. أنا سوداني حضارات منتظرنا هشاشة، محل عينك تشوف أنا بقنصك رشاشة. يا سلام. أنا سوداني ما سويت فعل سباني. وأنا سوداني صافي النيل ده شرع عباني. إيه. أنا سوداني بوي توتيل شمه رباني حامد المولى. جوايا السماح رباني. يا سلام. أنا سوداني معروف للبعيد وداني. صح. وأنا سوداني بالحب انترف وجداني. إيه. أنا سوداني شقيش مع الزمن وداني شامخ عزة. إيه. كذاب اللي بيقول هداني. يا سلام. وأنا سوداني جاهر في المسارح صوتي. وأنا سوداني للعاشرني زادوا وغوته. بالحيل. أنا سوداني ليل في العركة قاصد صوت خد لومك علي كان ما صدر لك موت. يا سلام. أنا سوداني فوق العيبة ما بتجندل. وأنا سوداني فايح من شظايا الصندل. أيوة. أنا سوداني مما قمت ما بتبدل. وأنا سوداني في عزة وشموخ بتقدل. يا سلام. أنا سوداني تيلاد العطايا البذل. وأنا سوداني عز الفيني يوم ما خزل. بالحيل. أنا سوداني كفكاف الدموع النزلا. وأنا سوداني، أنا سوداني كفكاف الدموع النزلا طفاي للفتن وين ما شرار غزلا. يا سلام. أنا سوداني مشهور ببياض أبعالي. وأنا سوداني مخلوق للمقام العالي. أنا سوداني كان جابت غرور وتعالي هامات الدول قسما تدوس عالي. يا سلام. وأهلك وأهلك ديدان عركة اليوم خيولا سهلة. سهلة. أن إحنا نفوزنا من تال المخازي الجاهلة قاسيات الأمور وقيدنا تصبح سهلة. يا سلام. أهل أكابر عز فوق عز مورث. كابر عن كابر. أهل دربهم لا شلخة لا هو الكابر الكيب خلاف. مختوم لكل مكابر. بالحيل. وشنها نحن كما نحن خابرانهم كماج بين حاسنا قحقحناها. ايه. نحن الفرسة. من فرستنا لغحناها. شلنا العزة توق ولا لغيرنا لفحناها. يا سلام. محل ما سطر التاريخ كتبنا يا راعنا. ايه. وين ما تبحر السمحات بتلقى شراعنا. الحيل. لا تلاوينا ليه شتم بيجيبوا ذراعنا محل عينك تشوف. نحن بنخط كدعنا. يا سلام. ثابتين النخوج اللي بيصيغ ونتضرع بالدم عادي نفدى وننفني ونتبرع. الله خلقنا ناس فزعي وكلاشنا مدرع، ومتى ما نطل بنا عجب حتى ما بنسرع. غيابنا واختفانا وبعدنا الممرض دمو بإيدنا يا شوقك عقارب تعضي. النم نحن خزنه، نحن خزنه جاهزة ما بتفضي، متى ما نقول زي ذهب الشمال ما بصدي. عبد الله. حباب والله. رغم شريك وجع على الزول. سو نصوص صح. قال حليلك عزة ممكونة. وماسكاك حمى ما بتخف. صباع الساسة ما بيبرد وعين الساق ده ما بترف. ايه. وساقية الزمن دوارة. لكن لك ما بيتلف النص. عزة تشابي لليلة لا قدرت تجيب حيلة ولا رضيت تخش حيلة. قوافينا ودواوينا ومعاناتنا ومواويلة تغم في عزة جتنا يحات. حليل عزة يا حليل. حليل العازة يا حليل. مواكب التنمية اللي وقفت بعد سرج الظهور خيلة. شباب الراجية في شروق بكرة فات سابة وعتم ليلة. عزة أظن صيداك عين. أيه. وعينك في صلاح البين. قبلك ضامة كل الناس وتحنانك يعبي العين. هسه مالك عازك تسددي في التنازع دي. والله تسددي في التنازع دي. وطن ما راضي يطلع فوق، وطن واقف وسط من بين لا فات وارتقى الدرجات ولا طاح راح ولا اتدلى. وطن بينتج غذاء العالم، وطن للعالمين سلة. وطن رغم النزاع والدم، وطن بسيرته نتسلى. تعالوا نشن نفاياته ونوديهن على السلة. نوديهن. نصابح في بحر مالي ويظلم في جبل مرة. وطن كان للصلاح صالح. وطن فيه كردفان غرة. وطن تربالي حيل فالح. شماله نخيل جريد شرة. وطن حاشاه مو طالح. وطن جوا الصعيد فرة. وطن عنتيل. بصابح فيه بحر مالح وظلم فيه جبل مرة. وطن كان للصلاح صالح. وطن فيه كردفان غرة. وطن تربالي حيل فالح. شماله نخيل جريد شرة. وطن عنتيل وفوق النيل رواين الصيد وعاج الفيل وفي التاكة ونبيع التوتيل. وطن تاريخ. وطن تاريخ. وطن عنتيل وفوق النيل رواين الصيد وعاج الفيل وفي التاكة ونبيع توتيل. وطن تاريخ. شموخ مروي جبل كرري غواب شيكان. وطن لهجات. وطن أجناس. وطن متنوع السكان. وطن عنده الكرم ميراث وبيلحق صيحة الدركان. وطن تاريخه عز فوق عز. وطن نفخر بوين ما كان. وطن تاريخه عز فوق عز. وطن نفخر بوين ما كان. هدى السودان. يا سلام، هدى السودان. يا أخي لك التحية، والتحية لكل وطننا الحبيب. البنى غير زوايا وساس أكيد بتهدم، والحي يصل زاي لخير يتوب بيتندم. هيا ود البلد. قال أبوي قال لي خدت العوف جره وعيد وما تكون الدل الحكمة كون العيد بالحيل. إن جابت ملام يوم اللبع ما تهد وما تقدر عليه ظهر رفاقتك سد. واعرف يا جناي طبع الزمن والراي. والراي أسهد من رزاي كل الغيم شراي. شراي أربط ما تحي يوم انطلب لك الراي واللي وعلي خلك فطن قراي. يا سلام. وكان طالبك عمر ساحة المحن بتعبر. هي خلك ود فراش. هي متن يقينك وصبرك. وصبرك ما تسوي الجميل عشان القلوب تحتبرك سويه وامشي وانساه ليوم قبرك. يا سلام. ما يغرك زمن جاب الساعة حبالة. هاي اصبر في المصاب تلقى الكريم حبالة. اي والله. عند القدرة احكي وسامح السبالة كسر الدنيا رحلة وكم سفرك قبالة. قبالة. يا سلام. كان خاب الديار لدار صلاحك هاجر. هاي وكان السوق عروض حذراك فيه التاجر. نهاية. أعرف يا جناي كم حوا والدة فناجر عيون الرجال في باب شرفها خناجر. أي والله. لا تفتش رجال. هاي لا تزامل البختاب. هاي والدنيا بتوري ما دايرة ليها كتاب. نهاية. لا تلوم الرفاقة بين أن تكون عتاب يوم ما كيف ظروف بتطير البتاب. يا سلام. صلي عشاك حاضر ونوم بعد تتعشى وقوم عند التلي للآخر سيرك ممشى. ايه رحمك أوصله كل حين وحين تغشى غرة نفس لا بالعبوس تنغشى. أستر للعيوب. ايه المولى بيستر عيبك. عيبك. أستر للعيوب المولى بيستر عيبك وسطف لليغين فرغ بواطن ريبك. من سمح المواقف يا حمزة كتر جيبك. العز والرجالة ما بيشتريهن جيبك. اي والله. اوعك تبحر الفارغات مجازف جهلك. باكر يا جناي من المهالك تهلك. تهلك. أرض المكرمات فيه نشرب مهلك. الخير لك براك والشر بخرش أهلك. أي والله. لا تقول الهموم علاج سف والتنبه. أي بالحق. ولا تبوك اللبان زي البنات تتهمبك. أي والله. لا تشكر قبيلتك للغير تسيب تتحمك العز باللهل والبيلحقوك الجنب. أي والله. صدر خلو بير سرك عليه مغطى. بالحيل. وما بيحرق جمل غير اللي عليه غطى. الحرس البيوت زي البنات يتمطى كان خاويته قالت ود عيونك شطة. اي والله. ديم الخوة حار تزعب جروح الطيب. كتير الليك بيضاحك وبقفاك دبيب. ايه. صندل ما حرق. ما بدي نفح الطيب والحيشان رجال. ايه. كان ميلك بدعيد. والله الحيشان رجال كان ميلك بدعيد. ابسط للقريب واحسن مكارم ضيفك. هاي. ابسط للقريب واحسن مكارم ضيفك، وعند موج الغضب حذراك تهدم كيفك. الفايت الحدود ما يفوت سلة سيفك ياك ود الشريف، اقعد وقوم على كيفك. يا سلام والله ياك ود الشريف، اقعد وقوم على كيفك. قال عندنا زي قمر بنشوفك. طيب انا داير امرق لك، لكن جبت ثاني الغزل قال لا. نطلع بيقول انا ما نصيح. انا ما شنو؟ ما نصيح نهائي نهائي، ولو ما شهيد يا سلمى من جورك جريح. كويس. انا اعمى في دروب العشق شايل هواك، هواك مشلول كسيح، شايل عقاب عمري الفضل سايح، على دربي الفصيح انا ما نصيح. يا سلام. كيف النصيح وانا في حصار بين العشم والجسم والعمر البسيح، بين الصدق والامتحان ومسيلمة ودجل المسيح. ما نصيح ما نصيح. بالدارجي وبالرمزي باللاتيني بالعربي الفصيح، مجبور اغنيك شان انخط والمسافات الفسيحه. يا سلام. ود البلد. امشي لك للغزل. كويس. قال عاود جرفي لقول القصيد تريان. ايه. وغناش في البنات بالنبض والشريان. مرة نفجي روح ومرة نوم بريان ومرة البس صبر كثير حوم عريان. اي والله. دق الناي والشاشاي وصوت مردوم. قال حشاي وصبري عساي قلع له هدومي. كويس. يا بيتاي تعال لا جاي. اي. وشوف علوم زولي الهاي ولينا الساي وما نبلوم. بالحيل. لايت مرتين حتما مطعم وجاع. اي. وضايق متغهي يوم بكى والسجاع. اي. حبات الصبر اللي الامل رجع جيب لي منه ثاني عندك انا جاي. الله يجيب لي منه. وقول للجافلة من وادي الغرام وعيره. اي. عاشقكم رماد لا تقجي ثاني سعير. الغلب والصبر طلق العنان لجي عيره من حاته عليه حرسنه باكيات عيره. اي والله. عديت النجوم للزوج والفراد راقد فوق لهيبه جرس البراد. جاني هامس كلام دنيت حكومة راضي يا حترة راساي تاريني فاتح الرادي بتكرموا بالاقباط وجمره معلق ميها فريسة ليش شبه الضباع وزعل. يا سلام. التارك العشوب فوق نار غرام اتقلب ما فوز بها سراق القلوب اتلف. لوم يا عازلي انا الرد بقولوا ملام. مجنون ريدة ما خصاني ناس وكلام. هاي. المال في القلب وصوت غرامة علامة تمرين تعود كفار يا أخي. سلام سلام سلامي سلامي كان نجف الوغور هندامي مبرومة حشا. أيه. وثقيلة في قدامك الجسم النحل. عاش النفوذ وصدامك قلبه وهبته لك والباقي حق إعدامك. الله اداك عيون. أيه. كشاف لحاظة جهرنا. وتفر البسيف نضحك وننسى قهرنا يا ديسك حلق طول الميلاد مسهرنا خطواتك تمشي والحصة ينفو ظهرنا. يا سلام. النجاع بيقول عاف الصاحب مش فوق الغلط متعمد. متين يا جد نارك فضل بتحمد. يا حسن الشرايين دمهم مجمد يا جبار طلقي في العين بت ما تغني. قال الدوق هامة والدوق شامة والدوق قسمة وحكمة الله عنبك بدون تفر مبتسمة. ايه. أقول لك حاجة يا الحافظك معاني والرسمة خط الصورة فوق وأحسك النسمة. يا سلام. بسمت منها اللوحات بسمت منها البسمات تضاري سنونة ونظرت منها اللوحات تغذي فنونة. ايه. ريت ليها يا يوسف صدح مكنون هاك آخر الكلام أنا يا أخي بقيت مجنونة. هاك آخر الكلام أنا يا أخي بقيت مجنونة. خضرتك كل. ايه. وخدير البنات في الملي. ايه. وكان بسمة وزح تسحر مناظر الفلج. بحرين يا الفريق غاسل خيالي وولج شالن الرموش خلنا نعوم في الدرج. خلنا نعوم في الدرج. العايدي. الله والله الله والله كله. قال حامل هواك والوجع بتوحم قصيد. اي. وشايل جواي بذرة مودة تأكد الحب الشديد. كويس. إلا لمحتك. تذكر البيت والمسيد والحلة والشوق والأمل والسفرة في جواك بعيد. تذكري حروف الجهل والقلنا في الماضي التليد. الذكرى بالزاحم غناي بتجيني في وسط النشيد عشان اكتب الكان والمكان والروعة في السرد المفيد. أول سؤال بادرت لك رديت عليك تحناني يا حلوة، مين بين الصحاب أنا ولا مين المستفيد؟ رديت إياك أنت الحنان، أنت وبلاك ما لي مزيد. وديت قلبي كان حجر جملة وبقى المعتوه يريد، وبقينا نختلق السبب. نتلاقى زي ما الحب يريد. الماضي وأحزاننا اختفت، صبحت ليالي الدنيا عيد. يا سلام. وأنا بالحروف ما بوصفك مهما أكون كتاب مجيد، يا لوحة الجيد والعيون، يا روعة الحسن الفريد. حافظ غرامك لي زمن، حاسس مشاعرك ما بليد، حاسس كأنك ما نصيبي لأني زول قاسي وعنيد. حصل الغدر جات الحظوظ والقسمة بالفرقة الأكيد، وأنا سرت للحظ كلها. رضيت هلفال الجديد بس من فراقي يا مناي صابني عاهات من جديد، حامل عقاب قلبي تلف يا هسي بتوحم قصيد. وبقول في الآخر ختام، لو شعري ما كفاك بزيد، بس شعري زي نورنا الزمان بديك من ذات الوميد، بس شعري زي نورنا الزمان بديك من ذات الوميد. جفوا حرمان وصدوا عذاب، تقول بيناتنا ما في علاقة ما أحباب، كساوة ونقة زايدة وكل دقيقة عتاب، فنون الوجعة قارياهن دروس وكتاب. أديك حاجة فيها شكل وصية. كويس. قال شفنا النادي بالإسلام وعملوا نقيض. كويس. وشفنا الحرة كيف ضاق الوطن بعريض. شفنا السلطة مس ظهر الهلع في مريض وعليها بكاك ناس سجما علينا يبيض. ايه. شفنا النادي بالحرية دون معناه. قال الحرة حرة وما في زول بيعناها. عن ذات الظروف علشان حياة طعناها كان طلبوه شرف حياتنا شن معناها. ايوه والله. قدرة ربي خلقي فينا تبقي عزيزة. اي. جابك من ضلعنا وزرع هواك غريزة. الهتفوك مجون تدعري تبقي لذيذة، ما عارفين وحاتك شانك دمانا لذيذة. يا سلام. ما عارفين وحاتك شانك دمانا لذيذة. عند الحرة ما بدعي تعلي الصوت. ايه. واللي عند الظهر ما بشيل هم الصوت. نهاية. ليه عزم سماح غصما نسوي الفوت، يا بيها الشرف يا نمشي تر للموت للموت. ما خايل عليك لبسا قصير ومشرتك. ايوه والله. البسي توب عفاف باكر بجيكي مجرتك. اعرف يام سماح لو فيك شرف نتفتق، لا بتخاف جسس لا بالكنوز بتلتك. ايوه والله. خوفي عليك من ريح الشمال ما تكشفك. وخوفي عليك من غرب ملامحه تشفك. خوفي عليك من طرق الحضارة تلفك حسرات الندامة زي ما تسفي تسفي. ما بنسى الظروف عزة نفوس جلينا. بنواجه عيان سيف غدرة ما سلينا. كثير ضحكنا رفقاتنا وكثير سلينا، نطف المرة بتبع الصفت حلينا. يا سلام. خبران المحن في صراع ما كلينا، والشبك الغلاة رجحت عقول حلينا. علمنا الزمن وأيضا علمنا الزمن من غيرنا ما تملينا، زي بدر التمام في كل حلب حلينا. يا سلام. ما رصينا سور تال البعود علينا، بنضمد جروح كذب اللي بيقول علينا. يدينا الخشن منبسطة ما غلينا، وقلوبنا الرهاف تنشقق عن غلينا. يا سلام. جرارقا ندخل الوعر اللي بيدبي دبيبه، جروح أعدانا لا يوم النشر ما بطيبه، صبارين وسر الغيرنا ما بنحكيبه، والدايرين من خشم الأسد بنجيبه. عبد الله أباه والله والله أنا داير أحيي ده. أيوه. التحية الحلقة دي كلها أنا بهديها لمحمد أبو مصطفى أبو كيف، والتحية لجروب كجابر يا دنيا على رأسهم رياض أبو فاطمة كجبر الجموعي، كلهم فردا فرد من أعلى زول ذوقا. شعرا إلى شخص ضعيف. التحية لهم كلهم، والتحية للوالد والوالدة وللأخوان والأصحاب وللناس اللي ما توفقوا إنه يسجلوا كانوا جايين وحصلت العوارض. وإن شاء الله في الموسم الجاي هذول حيجوا يسجلوا بإذن الله، يشرفوكم، والبر يجي والجوا إن شاء الله الحال يتصلح كله يا رب العالمين. الله يديك العافية. تحياتك يا حمزة ود البلد. أولا التحية لك أخونا محمد بابكر، والتحية لعبد الله العايدي، التحية لبابكر بتاعت المنان كان المفروض يكون معانا الليلة، له التحية. سعادته، والتحية لكل الكجاورة زي ما قال أخوي عبد الله العايدي، والتحية لكل الأهل بقرية مجمع جوز الناقة والأهل بالريف الشمالي قرية الشيخ الطيب، والأهل بقرية المعويت والقليعة 13، وكل الأهل وكل الزول بيعرف حمزة محمد شريف. أنا وباقي قومنا وعزنا المملكة ستارين عروض الشال سمار وبتك، سيفكم يوم صهيل المدرعات كم فتق عطركم كرف بسكر بالغلط ما عتب. ناس الهم وجبنة وقرقرات ونوادي، والناس اللي عنده في نقل القوالة شهادي، ناس يا فرد صرف أخوك وخلك عادي ما بصد الوسيق يوم السماح يتنازل. ناس اديني فرصة وبستشير وبجيكي، ناس أفكاري سرحت والخيال باريكي، ناس قولوا لها ينبك مكسر فيكي كان قلتي لي حرت ما بيجي لاقيكي، ناس دقاتي زادت يوم لمحتك مرة، وناس يا وردة شوفتك لينا بالحيل سارة، ناس عينيك فتاك وبتقتل غارة مو لازم تقيلي بعرفهم وزول حالة. مشاهد ومتابع عمراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب، تحياتنا ليك وتقديرنا واحترامنا اخونا حمزة ود البلد واخونا احمد عبد الله احمد العايدي، وحتى نلتقي في حلقة ثانية من أمراء البادية. دمتم في امان الله وحفظه، ودعناكم الله ورسوله. Thank you.